أنا فتاة كثيرة الأكل. الله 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 يجعل خير. أنا فتاة كثيرة الأكل، أحب الأكل، مهووسة بالأكل، وقد خطبني أحد الأساتذة، الله يجعل خير، ويريدني للزواج، فهل أخبره بهذا العيب؟ أولا، الأكل الكثير عند علماء المالكية ليس عيبا. أفتى علماء المالكية أن المرأة اللي تاكل بزاف ماهوش عيب، واجب تقول اللي جاي يخطبها. ولكن قال الإمام الصاوي هو ليس عيب ولكنها مصيبة نزلت بالزوج، يعني المصيبة كاينة ولكن ماهوش عيب. وانت الحمد لله كي تقولي بلي خطبك أستاذ، وحنا رانا نسمعوا بلي الأساتذة زادوا لهم في الشهرية وهم يخلصوهم مليح وهم سمعوا بهم الدنيا كاع بلي زادوا لهم، ماش عليه ما تقولي لوش ان شاء الله يوكلك ويشبعك ويفشك وكاع. هذا ليس من العيوب التي يجب ان تقال، ولا شيء عليك، اتزوجي وكولي ومبروك عليك، وربي يرزقك ويرزق زوجك ان شاء الله. سائل يقول عند